اروح اقعد هذا يروح للمدرسة. المرض انا لمن سجلته بالمدرسة. كرار والله كتلنا هذا، خايب كتلني. اروح اقعد من النوم اروح المدرسة، لو ما قعد اكمشه بالتوتي نعنع الضوع نعم. ولك يمه، ولك من لعلع على جابوك، لعلع على جابوك. لك اقعد، امش للمدرسة، امش. على الطلاب احسن منك كلها راحت. انا مش فرطنا حتى في المدرسة. امش امش، ذول ولد عمك راح المدرسة، امش. عمي ايش تريد مني؟ خليني نايم. هسه المدرسة ايش راح اصير؟ دكتور، مهندس؟ خليني نايم، عوف المدرسة. ما نايم اني. خليك نايم. بعد كيف هذا اليوتيوب، ما ادري يوتيوب. الباسطة ايش تسوون بيها؟ تستاهل، اقول لك قوم المدرسة مرة تروح خوش.